القفطان. الله يحفظك اخويا، الله ينورك. منور. ديما منور. الله الا ايوب. ديما شوفوا كي منور. جاتو الحطه صاحبي. يا سلام. الصوصطه، اش عندك اليوم اخويا مع عود الزواج؟ اليوم انت دخلت المنوانه. قديتي تتزكم. ما نسقمهاش انا، ما نسقمهاش يا اخو، ما نسقمهاش وما نتزوجش انا. بلاتي بلاتي نقلب، بلاتي انا ما نتزوج، يا ربي تسمح لي، ما نسقم انا، خلينا بحال هكا رانا غاية والله. بالعكس، تزوجوا الاخوان. تزوجوا. تزوجوا، الزواج راه زين. صح. والله الا كندوي معاكم بالله. اللي ما دبو حتى حاجه، اللي ما يكسب ما يعلم، يتزوج الدراري. واللي بغى ياخذها بدارها، ما تصور منه والو، بخدمتها. دابا غيتقلب الايه، غيولي الراجل مريح في الدار يشقى. المرأة تخدم في دارها، حيت هو مسكين شنو الا خدام غدير ليه 20% ديال الخلصه، كانت عنده الدار الله يرحمه. المهم اللهم مسكين. صافي. دابا الدريات غيبداو يتبعوا يدفعوا للبارطمات. ساليتي. راه خصني نمشي نخطب واحد الدري، خصني ندير الدار ونخدم، خصني ندير الدار ونخدم. شحال هادي اش كان كيقول لك الدري؟ عرفتي، وبهذا الشيء يا الاخوان والله حتى غيشردونا، ما غيبقى زواج، ما غيبقى. قال لي شي واحد زعما على شي حاجة خوت. لازم النية صافية. هذا ال domaine. ويسر صاحبي. هذا واحد ال domaine. الدقيق. مساكن، واحد ال domaine ديال الناس ديال العراس، قسما بالله كندوز هذوك هما اللي غيتشردوا، لان الكافات، الطريطورات، الدقيقيه، موالين الدجاج. صاحبي بنادم. قاعات. وحتى انا قال لي السيد 4000 واحد سحب الاخر، كان دافع باش يتزوج وسحبو. قول والله. والله الا 4000 واحد. إيه. شوفوا دابا كاين دابا اش غنقص شي واحد ويجي واحد يقول لك حقا حيت ولادو، حنا راه ما قلناش يروح ولادو، ولكن مرتك باش غتزوج واش بقى تعطينا انت واحد 2000 درهم ولا هادي هي اللي ناقصه. والله يدير شي تاويل ديال الخير، ولا السيد راه ما مساليش، واش فهمتي، بنادم ديال les appels وكذا. الله يدير شي تاويل ديال الخير والله ييسر الامور. والله هادشي راه ما كيعجبش الاخوان، mais لا اله الا الله محمد رسول الله. الله ييسر لينا كاملين، حتى واحد ما كره الحلال، اقسم بالله العلي العظيم راه اي واحد كيبغي يتزوج ويدير وليدات، mais الله يصاوب، الله يصاوب. كدير.